اهلا بيكم اعزائي المشاهدين. ماتش النهارده كان قمه الجوله الثانيه بين فريق ليفربول وفريق تشيلسي. تعالوا نشوف افكار يورجن كلوب وفرانك لامبرد النهارده كانت ايه مع فريق ليفربول ومع فريق تشيلسي. يورجن كلوب بدا في حراسه المرمى بالحارس اليسون، بدا رايت باك ترينت ارنولد، بدا بسنتر باك فابينيو النهارده عشان جو جوميز وجويل ماتيب كانوا مصابين، وبدا بسنتر باك شمال طبعا فيرجيل فان دايك، وليفت باك بدا بروبرتسون، وهولدنج ميدفيلدر بدا بجوردن هندرسون النهارده لان فابينيو كان بيلعب بسنتر باك. اثنين رقم 8 ناحيه اليمين نابي كيتا، ناحيه الشمال جورجينيو فاينالدوم، والثلاثه طبعا اللي قدام هم محمد صلاح فيرمينو وساديو ماني. الناحيه الثانيه بقى فريق تشيلسي غير الخطه عن ماتش برايتون. ماتش برايتون تشيلسي لعبوا 4-2-3-1، ماتش النهارده لعبوا 4-3-3. كيبا كان حارس المرمى، رايت باك كان ريس جيمس، سنتر باك يمين كان كريستيانسن، وسنتر باك شمال كان كيرت زوما، وليفت باك كان ماركوس الونسو، والهولدنج ميدفيلدر النهارده كان جورجينيو، والرقم 8 ناحيه اليمين كان كوفاسيتش، ورقم 8 ناحيه الشمال كان انجولو كانتي، وناحيه الشمال النهارده كان تيمو فيرنر، ودي كانت مفاجاه بشكل كبير جدا. والمهاجم كان كاي هافرتز، والاول مره ميسن ماونت يلعب رايت وينجر او رايت انسايد فورورد زي ما بيقول. بس ده كان تفكير المدربين او ده كان شكل الفريقين قبل الماتش. تعالوا بقى نشوف الفريقين ليفربول وتشيلسي كانوا بيلعبوا ازاي اوت اوف بوزيشن او من غير الكوره، وفي حاله البيلد اب بلاي. في حاله البيلد اب بلاي ليفربول كانوا مقدمين الديفنس شويه او خط الدفاع لحد تقريبا قرب نص الملعب، وده كان بيخلي فريق تشيلسي ان هو مش قادر يخرج من منطقته، وده اللي خلانا معظم الشوط الاول شايفين ان تشيلسي مش قادرين يخرجوا من منطقتهم، وده بسبب ان ليفربول كانوا بيعملوا سبليت للسنتر باكس او بيوسعوا المكان ما بين السنتر باكس ويقدموا الفول باكس بتوعهم اللي هم روبرتسون وارنولد، وكان بينزل هندرسون وكمان ساعات معاه نابي كيتا في حاله البيلد اب بلاي. فده كان تقريبا مخلي ليفربول بيلعبوا ست لعيبه في البيلد اب بلاي، وهنا ماونت وهافرتس وتيمو فيرنر ما كانوش قادرين يضغطوا على ست لعيبه لوحدهم، واحيانا حتى كوفاسيتش كان لعيب رابع 6 على 4 كان كتير جدا في حاله البيلد اب بلاي. في حاله الاوت اوف بوزيشن ليفربول لو ما كانش معاهم الكوره وفريق تشيلسي عدى نص الملعب، ليفربول كانوا بيلعبوا تقريبا معظم اللعيبه ورا الكوره. كنا بنشوف فان دايك وفابينيو وترينت ارنولد وروبرتسون كل اللعيبه تقريبا ورا الكوره عشان يقفلوا المساحات على كاي هافرتز وتيمو فيرنر اللي كان بيلعب النهارده ليفت وينجر وميسن ماونت. فده كان مخلي خطوره الفريقين او خطوره خصوصا فريق تشيلسي اوت اوف بوزيشن ما كانتش كبيره جدا. بس كان في خطوره واحده بسيطه وبس وكانت مهمه جدا يعني، خطوره تيمو فيرنر. لان فكره ان تيمو فيرنر يلعب ليفت وينجر النهارده كانت فكره لامبرت، ان هو عارف ان ترينت ارنولد النهارده ممكن هيزيد في حاله الهجوم، فهو كان عايز يسيب تيمو فيرنر واحد على واحد ضد فابينيو، وده اللي شفناه 3 مرات في الشوط الاول. لكن في كل مره فابينيو كان بيقدر يقطع الكوره، وفي كل مره كان فابينيو بيفتك منه الكوره ويسيبه يطلع لبره ويفتك منه الكوره، ويبدا ليفربول في عمليه البيلد اب بلاي. ده كان تفكير المدربين النهارده ان هم يقفلوا مساحات بين الخطوط. فشفنا تشيلسي دايما كانوا بيلعبوا لو بلوك وبيحاولوا يقفلوا على صلاح وفيرمينو وماني، وده دايما كنا بنشوفه ضد اي فريق بيلعب ليفربول كان بيعمل نفس الفكره دي. لو عايز يخرج بنتيجه لازم تقفل المساحات بين الخطوط على ساديو ماني وفيرمينو ومحمد صلاح. ولان ليفربول خطورتهم في الثلاث لعيبه دول، وخطورتهم كمان بتبقى في روبرتسون اللي لما بيزيد هو وترينت ارنولد يبداوا بقى يعملوا كروسز في البوكس. بس للاسف احيانا فيرمينو بيضيع فرص كتير. فليفربول يمكن احيانا لو هم عايزين يستفيدوا بفكره ان يكون عندهم اثنين فول باكس زي ارنولد وروبرتسون، ممكن يفكروا في مهاجم بيخلص، مهاجم صندوق عشان يخلصوا ضد الفرق مثلا زي اتلتيكو مدريد او نابولي او الفرق اللي دايما بيقفلوا المساحات بين الخطوط. فليفربول يكون عندهم اوبشن تاني ان هم يجيبوا جول بطريقه تانيه. الماتش فضل متقفل لحد ما في الشوط الاول جوردن هندرسون استلم الكوره، الهولدنج ميدفيلدر استلم الكوره من اليسون ولعب كوره طويله لساديو ماني اللي كان 1 على 1 ضد كريستيانسن مش ريس جيمس الباك اليمين اللي كان بيتقدم. فهنا كريستيانسن عمل التاكل، وطبعا ده غير الماتش بشكل كبير جدا وخلى ليفربول طول الشوط الثاني تقريبا بيلعبوا ان هم مرتاحين جدا. في الشوط الثاني بقى وبسبب طرد اللاعب كريستيانسن هنا تشيلسي طبعا لعبوا ب 10 لعيبه، فاضطر ان هو يخرج كاي هافرتس اللي كان بيلعب مهاجم، وخلى تيمو فيرنر هو المهاجم، وخلى ميسن ماونت ناحيه الشمال، وخلى اتنين نص ملعب جورجينيو وكوفاسيتش، وناحيه اليمين كان نجولو كانتي. بس ده كان تفكير فرانك لامبرد، ونزل طبعا فاكيا توموري او فيكيا توموري مكان كاي هافرتس.
الناحيه الثانيه شفنا يورجن كلوب بينزل وبيعمل تبديل مهم جدا في رايي، وهو ان هو ينزل تياجو الكانتارا مكان جوردن هندرسون، لان تياجو الكانتارا من اخطر اللعيبه يا جماعه في حاله ان هو كان معاه الكوره، من اخطر اللعيبه، وهو دايما باصص وشايف الملعب، لانه بيوزع الكوره بشكل كويس جدا، ودي بلاي ميكر من اعلى اللعيبه الموجودين في العالم. فده خلى ان ليفربول قادرين ان هم يضغطوا على فريق تشيلسي تقريبا اكتر كمان من الشوط الاول، عشان كمان طبعا تشيلسي كانوا ناقصين لعيب. فالمشكله بس انه فريق تشيلسي اللي عملها من وجهه نظري فرانك لامبرت، ان هو استمر ان هو يلعب بكيبا والمدافعين ان هم يلعبوا بيلد بلاي، وهو عارف ان ليفربول هيضغطوا عليه، وهو عارف انه تياجو الكانتارا نزل، فليفربول هيمسكوا الكوره اكتر وهيضغطوا عليه اكتر. فانا من رايي انه كان لازم تشيلسي ينزلوا في اوليفر جيرو كمهاجم، ويبداوا يحاولوا يخلوا اوليفر جيرو هو اللي يكسب الكوره الثانيه، ويجي بقى ايه تيمو فيرنر يحاول ياخد الفليك اونز دي ويجري في ظهر فابينيو او في ظهر ترينت ارنولد. وللاسف فرانك لامبرد ما عملش كده، وانا في رايي فرانك لامبرد هو اللي يتحمل جون كيبا، مش كيبا اللي يتحمله، لان هو اللي طلب من كيبا وهو اللي طلب من المدافعين ان هم يفضلوا يلعبوا بيلد بلاي ضد 11 لعيب من ليفربول، وهو عارف ان هو هيبقى مضغوط عليه في الماتش. اخر حاجه بقى شفنا فرانك لامبرد بيغير الخطه مرتين او ثلاثه في الشوط الثاني، خصوصا بعد الهدف الثاني شفنا فرانك لامبرد بيعمل ايه. فرانك لامبرد خلى فيكيا توموري هو سنتر باك في النص، وزود معاه ريس جيمس كسنتر باك ثالث، وخلى نجولو كانتي رايت وينج باك، وخلى ماركوس الونسو رايت ليفت وينج باك، وخلى لاعب كيرت زوما ليفت سنتر باك، ولعب تقريبا بخمسة 3 1. ده في حاله ان هو ما كانش معاه الكوره، ومن ساعه لما عمل كده تشيلسي شفناه شكله احسن بكتير، وبدا فرقه ليفربول مش عارفين يعملوا هجمات على فريق تشيلسي، ومش قادرين يستغلوا فكره ان هم عندهم لعيب زياده وكده. لكن كان برضه طبعا اكيد بيوصلوا، لكن مش بالخطوره اللي كانت قبل لما تشيلسي يعملوا او لامبرد يغير الخطه اوت اوف بوزيشن. في حاله ان هو كان معاه الكوره بقى، نجولو كانتي ما كانش بيفضل بيلعب بخمسه مع توموري ومع ريس جيمس ومع كيرت زوما ومع ماركوس الونسو، لا كان الخطه كانت بتتقلب ل 4-4-1. وهنا كنا بنشوف كانتي بيدخل كرايت ميدفيلدر وتيمو فيرنر طبعا قدام، لكن تيمو فيرنر بصراحه كان مفيش غير في الكره اللي جت بينالتي، هو الكره الوحيده اللي قدر يعمل منها حاجه، غير كده تيمو فيرنر كان معزول بشكل كبير جدا طول الماتش. دي كانت افكار المدربين يورجن كلوب وفرانك لامبرت في الماتش، ودي كانت الحاجات التكتيكيه المهمه من وجهه نظري اللي حصلت في الماتش. اتمنى يكون عجبكم الفيديو. سلام.